المغضب عليهم هم أهل الغدر والخيانة، وهم من أشد الناس شرًا على مر العصور، وقد ذكرتهم التواريخ بأسماء مختلفة وفي أزمنة متعددة. وأخبث خلق الله في سجل التاريخ، وقد أثبتت المصادر التاريخية ذلك بالأدلة والبراهين. في هذا الفيديو نتناول قصة خيانة همل الجزائر وشعبها بعد أن أحسنوا إليهم. وأهم ما يجب أن نتذكره وأن الغدر والخيانة كانتا سمة ملازمة لهم عبر التاريخ، وقد وثقت ذلك كتب التاريخ والمصادر المعتمدة. ونسلط الضوء اليوم على خيانتهم للأرض الجزائرية بعد أن أنقذهم الإخوة بربروس من محاكم التفتيش في الأندلس، وقد وثقت ذلك المصادر التاريخية بالتفصيل. لكن هؤلاء المغضب عليهم بدلاً من الشكر عضوا اليد التي امتدت إليهم بالإحسان، وقد أثبتت ذلك المصادر التاريخية المعتمدة. عندما أنقذهم الإخوة بربروس من محاكم التفتيش، كان ردهم بالخيانة والتآمر مع الإسبان عليهم. في تلك الفترة كانت محاكم التفتيش الإسبانية تستهدف كل من لا يتبع المذهب الكاثوليكي، وكانت تفرض عقوبات قاسية على المخالفين. استشهد عروج بربروس الذي بذل حياته لإنقاذهم، ولكن خيانتهم لم تقتصر على هذا الحد. بربروس فقد تآمروا مع الإسبان وساعدوهم في التخلص من الإخوة بربروس، فقد تحولوا إلى أدوات بيد الاحتلال الفرنسي يساعدونه في إذلال الجزائر. وقد أشارت مصادر تاريخية موثقة إلى دورهم في تثبيت أقدام الفرنسيين في الجزائر، تلك الأرض التي كانت في يوم من الأيام دولة عظمى تحكم غرب البحر المتوسط وترهب الدول الكبرى مثل أمريكا فافيس. وقد أشارت مصادر تاريخية إلى أن الجزائر كانت تتمتع بنظام سياسي وعسكري قوي. تبدأ حكاية المغضوب عليهم في الجزائر منذ عهد الملك شيشناق الذي كان حاكما لمصر، حين دخل القدس ونفى أكثر جل المغضوب عليهم إليها، فروا إلى الجزائر حيث احتضنهم الأمازيغ وأشفقوا عليهم. استقروا في الجزائر تحت حمايتهم، لكنهم كانوا يظهرون ضعفا أمام قوة الأمازيغ وهيبتهم. لكن مع مرور الوقت بدأوا بالمطالبة بإقامة دولة خاصة بهم. مع قدوم الفتح الإسلامي عاش المغضوب عليهم في أمان تحت ظل الخلافة الإسلامية. وقد أكدت المصادر التاريخية الموثقة أن اليهود في تلك الفترة نعموا بحرية دينية واجتماعية، لم يجبروا على ترك دينهم ولم تنهب أموالهم ظلما،
بل كانت لهم حرية الاعتقاد وممارسة شعائرهم بل كانت لهم حرية الاعتقاد وممارسة شعائرهم. وقد أشارت الكتب التاريخية إلى دور اليهود في تطوير العلوم والتجارة في تلك الفترة. كان ذلك على العكس التام مما تعرضوا له أثناء حكم البيزنطيين لشمال إفريقيا، حيث فرض عليهم الإمبراطور جوستنيان قانون التنصير الإجباري. وقد وثقت المصادر التاريخية تلك الفترة كفترة مأساوية لليهود. في أواخر القرن الرابع عشر تفاقم الاضطهاد الصليبي للمغضوب عليهم في أوروبا، حيث كانوا يمارسون أنشطة مرفوضة في المجتمع مثل الدعارة والسحر. هذا جعلهم مكروهين لدى الأوروبيين الذين بدأوا في ملاحقتهم وقتلهم. المصادر الأوروبية تشير إلى أن 90% من السحرة الذين أحرقوا على يد الكنيسة كانوا من المغضوب عليهم. وفي هذه الفترة كانت أوروبا تشهد تغيرات كبيرة في البنية الاجتماعية والسياسية، مما زاد من حدة الاضطهاد. وقد أشارت بعض المصادر التاريخية إلى أن هذه الحملات كانت تستند إلى أساسات دينية واجتماعية، حيث كان يعتقد أن المغضوب عليهم يمثلون خطرا على المجتمع ويجب التخلص منهم. مع اشتداد معاناة المسلمين في الأندلس، قرر الإخوة بربروس المضي قدما لإنقاذهم من بطش محاكم التفتيش، فبدأوا في شن هجمات على السفن الإسبانية وحملات إنقاذ للمسلمين. لم يقتصر إنقاذهم على المسلمين فقط، بل شمل أيضا المغضوب عليهم الذين كانوا يعانون من الاضطهاد الصليبي. لكن رغم ذلك كانت النتيجة خيانة من بعض المغضوب عليهم الذين لم يقدروا ذلك. وفي مصادر التاريخ الموثقة تذكر أن الإخوة بربروس قاموا بعدة عمليات إنقاذ للمسلمين وغيرهم، وكانت تلك العمليات تتسم بالشجاعة والتضحيات. بعد أن أنقذهم الإخوة بربروس جرت أحداث غريبة. في إحدى المعارك الضارية في مدينة تلمسان التي خاضها عروج بربروس ضد الإسبان، قامت مجموعة من المغضوب عليهم بالإبلاغ عن موقعه للإسبان مقابل حفنة من الدنانير، ذلك رغم أن عروجا هو من أنقذهم من الإبادة وأخذهم إلى الجزائر ليعيشوا في أمان. وقد ذكرت المصادر التاريخية الموثقة أن هذه الخيانة كانت نتيجة تحالفات سرية بين بعض الفئات في تلمسان والقوات الإسبانية. وقد تم تسجيل هذه الأحداث في وثائق تاريخية عدة. ومع ذلك بقيت ذكرى عروج بربروس حية في قلوب أهل الجزائر، وتعتبر تضحياته وبطولاته جزءا لا يتجزأ من تاريخهم الوطني. بعد استشهاد عروج بربروس
وانتقال حكم الجزائر إلى أخيه خير الدين، تعرضت الجزائر إلى غزو فرنسي في عام 1830. كانت هذه الفترة مفصلية في تاريخ الجزائر، حيث بدأت فيها مراحل مقاومة شرسة ضد الاحتلال الفرنسي. المغضوب عليهم في الجزائر الذين كانوا جزءا من المجتمع وقعوا مجددا في خيانة مروعة للجزائر، حيث انضموا إلى الاحتلال الفرنسي. وقد أشارت مصادر تاريخية موثقة إلى أن هؤلاء الخونة كانوا يتآمرون مع الفرنسيين لتسهيل سيطرتهم على البلاد. استغلوا معرفتهم الدقيقة بأرض الجزائر، وساعدوا الفرنسيين في اختراق الصحراء وتعقب مقاومة الأمير عبد القادر الجزائري. وقد أفادت مصادر تاريخية أخرى أن هذه الخيانات كانت تشمل تسريب معلومات حيوية عن تحركات المقاومة وخططها. لم تكن خيانة المغضوب عليهم تقتصر على الاحتلال الفرنسي فقط. في فترة الثورات الجزائرية ضد الاستعمار الفرنسي، كان المغضوب عليهم دائما في صف الفرنسيين، حيث دعموا الاحتلال في مختلف الأوقات. في بداية القرن العشرين، في عام 1909، دعموا انقلابا علمانيا ضد السلطان عبد الحميد الثاني، آخر خلفاء الدولة العثمانية الفعليين. وفي فترة الثورة الجزائرية الكبرى لعبوا دورا كبيرا في تسهيل الاحتلال الفرنسي، حيث قاموا بتجهيز المعلومات وتسهيل العمليات العسكرية ضد المقاومة الجزائرية. وفي مصادر موثقة تذكر أن المغضوب عليهم كانوا يتجسسون لصالح الفرنسيين ويساعدون في قمع الثوار وتفكيك شبكات المقاومة. وفي نهاية الثورة، بعد نيل الجزائر استقلالها، تم كشف العديد من وثائق التجسس والتعاون مع الاحتلال، مما أثار غضب الشعب الجزائري وزاد من تأكدهم بخيانة المغضوب عليهم. بفضل ضعف المسلمين واصلوا دعم الاحتلال الفرنسي، حيث ساعدوا الفرنسيين في جميع المعارك ضد المجاهدين. وكان هذا أحد أوجه الخيانة المتكررة التي مارسها المغضوب عليهم ضد المسلمين في مختلف العصور. وفي وثائق مؤرخة تظهر تفاصيل تعاونهم مع الفرنسيين، وكيف كانوا يقدمون لهم المعلومات الاستخبارية والدعم اللوجستي. وقد أشارت مصادر موثقة إلى أن هذا التعاون كان له دور كبير في إطالة أمد الاحتلال الفرنسي وتضعيف المقاومة الجزائرية. أثناء صعود الثورات الجزائرية كانت هناك تحركات خفية وتآمرات تستهدف زعزعة الاستقرار، لكن بعد مرور الوقت بدأوا في التآمر ضد الدولة العثمانية ودعم خصومها. في عام 1909
دعموا انقلابا علمانيا ضد السلطان عبد الحميد الثاني، مما زعزع أركان الدولة العثمانية وأدى إلى تدمير الخلافة الإسلامية. وفي تفاصيل أخرى تذكر المصادر التاريخية أن هذه الخيانة كانت منظمة ومدعومة من قبل قوى خارجية، مما أسهم في إضعاف الدولة العثمانية وتفككها. في فلسطين أصبحت الخيانة جزءاً من تكتيك المغضوب عليهم، حيث كانوا يعملون جنباً إلى جنب مع الاحتلال الفرنسي مستفيدين من الفرص. جعلوا فلسطين هدفاً للمستعمرين والاحتلال الصهيوني. وبينما كان الشعب الفلسطيني يناضل لاستعادة أراضيه، كان المغضوب عليهم ينقضون على الفرص لتحقيق مصالحهم. وفي وثائق تاريخية موثقة تظهر أدلة على تعاون المغضوب عليهم مع الاحتلال الصهيوني وتسهيلهم لعمليات الاستيطان والاحتلال. وقد أشارت مصادر موثقة إلى أن هذه الخيانة كانت تتم بتنسيق مع قوات الاحتلال، مما أدى إلى تفاقم معاناة الشعب الفلسطيني. وفي نهاية المطاف تبين أن المغضوب عليهم لم يكونوا سوى أداة في أيدي المستعمرين والاحتلال، يستخدمونهم لتحقيق أهدافهم ومصالحهم. حتى في عهد شريف حسين الذي تآمر مع الإنجليز ضد الدولة العثمانية، كان المغضوب عليهم جزءاً من المخطط الذي أدى إلى انهيار الدولة العثمانية. لم يتوقفوا عن خيانتهم، بل دعموا ثورات ومؤامرات أخرى ضد الأمة الإسلامية، وكانوا يساهمون بشكل كبير في إضعاف القوة الإسلامية التي امتدت لقرون طويلة. وفي هذا السياق تجدر الإشارة إلى أن المغضوب عليهم لم يكونوا فقط عاملاً في انهيار الدولة العثمانية، بل أيضاً في تفكيك الوحدة الإسلامية في مناطق أخرى. فقد كانت لهم أدوار في تأجيج الثورات والفتن في بلاد الشام والعراق، وكذلك في شبه الجزيرة العربية. ومن المصادر الموثقة تتجلى أدلة عديدة على تورطهم في تحريك الأحداث والتآمر مع قوى أجنبية لتحقيق مصالحهم الشخصية. في نهاية المطاف يظل المغضوب عليهم جزءاً من سلسلة طويلة من الخيانات عبر التاريخ. بريك. فقد أثبتت المصادر التاريخية الموثقة أن هؤلاء كانوا دائماً يتآمرون مع القوى الاستعمارية لتحقيق مصالحهم الشخصية. فقد كانوا دائماً يداً خفية تدمر المجتمعات التي احتضنتهم وأحسنت إليهم، ليظلوا في النهاية رموزاً للغدر والخيانة. ومن أبرز الأمثلة على ذلك
تعاونهم مع القوى الاستعمارية الفرنسية في الجزائر، ومساعدتهم للاحتلال الإسرائيلي في فلسطين. وأمام هذا السجل الطويل من الخيانات يبقى الأمل في المستقبل، حيث ستعود راية الإسلام خفاقة فوق أراضي فلسطين والقدس كما وعد الله عز وجل، ولن تستمر خيانات المغضوب عليهم إلى الأبد. ويجب على الأمة الإسلامية أن تتحد وتتضامن لمواجهة هذه التحديات وإعادة الحق إلى أصحابه.